Bonjour. واش راكم؟ Enfin bonsoir, hein. على بالكم je confonds la nuit et le jour. شتوني درت les créoles, hein. Parce que كي كنت صغيرة نحب نلعب بال cerceau. ودوكا راني كبرت، راني مرا كبيرة بشلاغمي بلحيتي. خالتي تماني pour vous dire bonsoir. اسمعوا، درت شيشوار، درت les lunettes ودرت les créoles، عجبتكم؟ غادتني la trivaleur فاليري مسكينة، قالت له معليش رحتو، كانت باينة مديبريميا، كان غيرتوها حبة كاشي مسكينة le temps تخرج من la dépression. ولا هذاك نولاند مترا ودقيقة خلى الهضرة العويدقة باش نروح عند هذيك جولي profitage كش ما تديلو. وشنو ولا une carrière minable aux États-Unis جات دور به. انا واش ما فهمتش، parce que معاها depuis 15 mois، وعلى ما قاش الفاليري روحي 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 بالسلامة، روحي بالسلامة، روحي راني مع جولي. كيفاش نهضر على ال politique تاع الجزائر؟ Tout va bien, TVB، كاين تراموي، كاين مترو، كاين الخبز، كاين flexi، كاين quatre saisons، الحمد لله. يجوزوا نتكم على 12 تاع الليل ينوضونا، يرفدوا الزبل ويقطعوا les sachets. Non، الحمد لله، الحمد لله، كلش ماشي غالي، ما كان والو، on est protégé, c'est magnifique. La vie n'est pas chère, elle est juste très chère, هذا ما كان. J'ai remarqué quelque chose اليوم لي حبيت يعني نعرف l'avis تاعكم exprès pour ça. L'agressivité des hommes في la conduite, surtout parce que شفت طوموبيل صغيرة كوي هادي قيو اه شغل كي يشوفوني مع هكذا moderne وكاع يبداو يا بعد يديروا les queues de poisson et tout. Est-ce que c'est considéré comme de la misogynie ولا de la misogynie في هذاك, c'est-à-dire les hommes qui n'aiment pas les femmes؟ ثانيا شفتوا les créoles تاوعي، نحب ندير هكذا، بقيتكم بسلامة يا حبابي وناسي، انتم عزاز عليا، ناري يا ناري عليكم، حشمتكم بالله سبحانه وبرسول الله صلى الله عليه وسلم. Et après ça, direct, donnez, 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 donnez-nous, donnez, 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 le peuple sera content. Tu as compris le message. Allez, au revoir, à tout à l'heure. كيفاش نضحك هكذا؟ انا ماشي constipé. Allez, voilà.